تكونوا بخير ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد وفي ريسيت جديده. اليوم ان شاء الله رانا رايحين نديرو ان كيك غو كافي، كيك بذوق القهوه، يجي بزاف خفيف، يجي بنين ساهل وما ياخذش من وقتنا بزاف. عشاق القهوه راكم رايحين تستمتعوا بهذا لو كيك. تبعوا معايا لي زانغريديون. عندي هنايا 200 غرام تاع فارينه تكون مغربله، وهنايا 200 غرام تاع السكر، 3 حبيبات ولاد الدجاج يكونوا دافيين، هنايا بالباطا تاع الياغورت كيلت الزيت، هنايا ان بو تاع ياغورت ناتور، بطاطا ياغورت ناتور، وهنايا عندنا مغرفه كبيره تاع ماكله تاع لافاني، قرصه تاع الملح، وهنايا عندي ان باكي تاع لا ليفور شيميك، باكي تاع خميره الحلوى. وبيان سور كيما قلت لكم لو كيك ديالنا تاع اليوم راه رايح يكون غو كافي، رانا رايحين نستعمل هاد لو بتي ساشي تاع نسكافي. فوالا هاد الساشي المعروف، اللي ما عندهاش تقدر تعوض بفنجان تاع اتاي تاع قهوه بخاس. فوالا القهوه العاديه اللي نطيبوها كل يوم. كما راكم تشوفوا معايا هنايا، اول حاجه بديت بها هادوك 3 حبات ولاد الدجاج حطيتهم في ان ريسيبيون، نزيد عليهم هذيك القريصه تاع الملح، لافاني، وهذيك 200 غرام تاع السكر. كما راكم تشوفوا معايا هنايا بديت نطلع الولاد الدجاج ديالي مع السكر بالباتور، توجور نبداو بلا بروميير فيتاس. فوالا ديجا راني بديت نطلعو هكذا، ابري نزيدولو في لا دوزيام فيتاس. بعد ما ضربت هاد لو ميلونج ديالي تاع لي زانغريديون، بيضنا هذاك الخليط وبدا يضاعف الحجم ديالو، دوبلا لي لو فوليوم. هنايا نزيدو هذاك الزيت اللي كيناه بلو بو تاع الياغورت. فوالا وفي هاد ليطاب هاديا نزيدو هذاك لو بتي ساشي تاع النسكافي، لازم نزيدوه في المرحله تاع السوائل، في المرحله تاع لي ليكيد. فوالا باش يتحلل لكم بيان هذيك القهوه، باش تفتح بيان مع لي زانغريديون. و توجور نخدمو بلو باتور. هادي نزيدو هذيك الباطا تاع ياغورت ناتور. لو رول تاع لو ياغورت ناتور في لو كيك تاعنا تاع اليوم انه ما يخليهولناش ناشف، يجينا شغل مشرب. فوالا نحصلوا على نتيجه مليحه. توجور نواصلوا غير بلو باتور. فوالا خدموه بيان باش لو كيك تاعكم يجيكم خفيف. فوالا كيما راكم تشوفوا معايا هنايا، بعد ما خلطنا كامل هذوك لي زانغريديون كيف بلو باتور حتى دوبلا لو فوليوم تاع لاباري ديالنا. هنايا نضيفوا الفارينه. انا لا فارين تاعي 200 غرام تاع الفارينه تاعي غربلتو، توجور لا فارين تاعي اللي نستعملها نغربلها كيما نقول لكم باش نتحصلوا على ان غاتو خفيف. نزيدوا عليه هنايا هذاك لو باكي تاع لا ليفور شيميك، خميره الحلوى، وغير بلو فوي. دوكا حنا غير بلو فوي مانويل نخلطوا كامل هاد لي زانغريديون، ندخلوا كامل لا فارين ولا ليفور مع لي زانغريديون الاخرين. فوالا هاد الكيك حيجيكم بزاف بنين اي اون ميم طون حيجيكم خفيف. كيما قلت لكم هذاك لو ياغورت ناتور راح يخليه من الداخل مشرب، ما يجيناش ناشف. فوالا مع ريحه القهوه واش نحكي لكم، يجيكم بزاف بنين. نتمنى ان شاء الله تجربوه وينال اعجابكم. فوالا غير بلو فوي دخلوا كامل لا فارين، حاجه بزاف سهله وما ياخذش معنا بوقتنا بزاف. فوالا هنايا جبت لو مول ديالي اللي رانا رايحين نديرو فيه لو كيك. فوالا كيما راكم تشوفوا معايا دهنتو بشويه زبده ورشيت عليه الفارينه باش ما يلصقناش لو كيك ديالنا. هي نورمالمون هاد لي مول ما يلصقوش، بصح واحد دو بريفيرونس باغ بريكوسيون واحد يدهن لو مول تاعو بشويه زيت ولا بشويه زبده ويرشو بالفارينه. استعملوا اي مول عندكم تقدروا تستعملوا. فوالا بسم الله ونبداو نديرو كامل لاباري تاعنا تاع لو كيك في لو مول. فوالا نحطوها كامل كما راكم تشوفوا معايا، حاجه بزاف سهله ونتيجه هايله. فوالا نكمل نحطو كامل بلا سباتول. فوالا كيما راكم تشوفوا معنا بعد ما حطينا لاباريا كيك ديالنا في لو مول، انا راح ندخلوه للفوغ يطيب. شعلت الفوغ ديالي على لافونس على 180 درجه، درتو نار متوسطه. راني رايحه نحط لو مول ديالي في لاغري الوسطانيه تاع لو فوغ، نعسو كي طيب لنا من تحت نشعلولو من الفوق باش يتحمر.
الوغ كيما سبق ليا وقلت لكم انه لو كيك تاعنا يكون بنكهه القهوه كيما شفتوا معنا في لاباط تاعو ولا في لاباريا كيك ديالو. استعملنا ان باكي صغيور تاع نسكافي، استعملنا كميه قليله من القهوه. الوغ ميم لا ديكوراسيون رانا رايحين نستعملوا فيها نكهه القهوه. هنايا رانا رايحين نخدموا ان كلاصاج غو كافي. كيما راكم تشوفوا معايا هنايا دون ان ريسيبيون عندي هنايا كاس تاع سكر غلاس. فوالا سكر غلاس تاعكم لازم تغربلوه فوالا باش لو كلاصاج ديالكم يجيكم صافي وما يجيش فيه لي غرومو. فوالا غربلوه بيان باش ما يجيكمش هذوك الحبيبات. لو كلاصاج تاعكم تاني كيجيكم ليس وشباب. فوالا وهنايا عندي كميه قليله تاع قهوه بريس. فوالا قهوه عاديه تاع لا بريس. وهنا كيما راكم تشوفوا هذاك السكر غلاس اللي صفيناه وغربلناه. نبدا نزيد غير بالعقل القهوه على سكر غلاس، ما نديروهاش على ضربه، غير بشويه. فوالا وتخلطوا بيان هاد لي دو انغريديون كيف كيف. الا كان جاري تزيدوا شويه سكر غلاس، الا كان ثقيل بيان سور هاد لو كلاصاج ديالكم تزيدوا شويه قهوه. روحوا غير بالعقل فوالا حتى تحصلوا على القوام اللي راكم تحوسوا عليه، حتى تحصلوا على ان كلاصاج ما يكونش بزاف خفيف. هنا كيما راكم تشوفوا راهو شويه ناقص. فوالا نزيدوا له شويه قهوه وتوجور نقعدوا نخلطوا ونشوفوا. هنا ما نقدرش نعطيكم سوا المقادير ولا لو غراماج. فوالا لكم هي ميزانكم، ما ديروش بزاف خفيف حتى يجيكم ترونسبارون، وما ديروش تانيك بزاف ثقيل حتى ما يمشي لكمش على لو كيك. هاد لو كلاصاج هدايا يجي بزاف بنين، يجي منكه بالقهوه كيما قلت لكم. وكيما راكم تشوفوا ميم لا كولور تاعو تجي بزاف شابه. فوالا تقدروا ميم تستعملوه تانيك في لي غاتو ساك، تطليو به لي غاتو ساك ويجيكم بزاف بنين. فوالا هنا يبان لي شويه ثقيل، نزيد له قطره برك، قطره صغيره. فوالا جوست اون بوتيت غوت هكذا باش يمشي لي على لو كيك ديالي. فوالا شفتوا طريقه بزاف سهله وبنه مضمونه. فوالا اي فوالا لو كلاصاج تاعنا غو كافي بنكهه القهوه راهو واجد. نغطيه ان بابي فيلم ولا بان ساشي باش ما يديرناش هذيك لاكروت الفوقانيه، باش ما يديرناش القشره الفوقانيه. ونرجع معاكم كيما راكم تشوفوا معايا هنايا هاوليك لو كيك ديالنا بعد ما طاب وخرجته من الفوغ. فريمون خرج ما شاء الله بزاف ناجح، بيان دوغي طياب وشباب. فوالا وميم طابنا عالي تانيك. كيما شفتوا طريقه بزاف سهله. حطيته فوق لاغري، لازم يبرد لنا مليح باش نقدروا نخدموا له لو كلاصاج ديالو. فوالا كيما قلت لكم لازم تخلوا لو كيك ديالكم يبرد مليح باش تقدروا تبلاصيوه. هنايا عاود حركت شويه هذاك لو كلاصاج تاع القهوه ديالنا وهكذا بالمغرفه نديروا له كامل لو كلاصاج من الفوق. فوالا نغلفوه كامل ونلحقوا شويه للطرف باش يجينا شباب وسايل. فوالا باش لا ديكوراسيون تاعو تجينا شابه. نغلفوه كامل هكذا بلا كويير، كل وحده دير الطريقه اللي تجيها سهله. فوالا انا راني مبسطه لكم وانتوما شوفوا بيان سور واش يخرج عليكم ويساعدكم. راني دايرت لكم ديجا في لاشين في القناه ديالي وديالكم، راني دايره لا ريسيت تاع ان كيك بالزبده. لو كيك اللي درناه اليوم سي ان كيك ايكونوميك، كيك اقتصادي درناه بالزيت. اللي راهي انتريسي بان كيك بالزبده راني دايره في لاشين درتو بالزبيب تاعك جا ما شاء الله بزاف بنين. والمشتركات ولا الاصدقاء ولا احبابي وناسي اللي سياوه ونجحوا فيه كامل شكروني عليه. نقول لهم بصحتكم وبارك الله فيكم على الثقه ديالكم فيا. اللي راهي انتريسي نخلي لكم لا ريسيت ديالو في لا بار دانفو في صندوق الوصف. فوالا هكذا مليح الواحد يبدل، وخطرات نديروه بالزيت، خطره بزبده، خطره نبدلو له ليغو، خطره نديروه او سيترون، خطره هكذايا بغو كافي بالزبيب بشوكولا. فوالا كيكات يوميه اللي يولمونا بزاف مع قهوه العصر ولا مع لو بوتي ديجوني، حاجه بنينه بروبر وتاع الدار. فوالا نكمل نكلاسي كامل لو كيك ديالي.
بعد ما كلاصينا لو كيك ديالنا هنا كيما راكم تشوفوا معايا رانا رايحين نديروا لا ديكوراسيون ديالو كيف هنايا عندي ان بتي ميلونج، عندي مزيج بين لي بيبيت تاع شوكولا نوار وشوكولا بلون، كل وحده تزين بواش عندها. انا دابيتود موالفه نزينو بحبيبات قهوه، اليوم مش متوفرين عندي معليش رومبلاسيتو بواش كان عندي في الدار بلي موين دو بور. فوالا كل وحده ديكوري بواش عندها ماشي مشكل. فوالا تقدروا ميم تخلوه اوني، تقدروا تخلوه سامبل، تقدروا ديروا له دي تري تاع شوكولا. فوالا تقدروا ديروا له تانيك دي تري تاع كراميل، صوص كراميل الا كانت عندكم في الدار. هاد لي تروك كامل يمشوا مع القهوه. فوالا نكمل لا ديكو تاع لو كيك ديالي ونتلاقاو ان شاء الله في لو بلا دو دريساج. هاوليك الكيك ديالنا غو كافي بذوق الشوكولا في الشكل تاعو النهائي. بعد ما خليت كامل هذاك لو كلاصاج نشف كما راكم تشوفوا فيه خرج ما شاء الله هايل، بزاف شباب وبزاف متحوف. نتمنى ان شاء الله يكون نال اعجابكم. نشوفوه كيفاش جانا من الداخل بعد ما قسمته لكم. فوالا بسم الله شوفوا كيفاش جانا ما شاء الله كما راكم تشوفوا فيه بزاف خفيف. فوالا هايل، ميم ريحه القهوه راهي دايره حاله فريمون ما شاء الله. نتمنى ان شاء الله تجربوه وينال اعجابكم. فوالا وقسمت معكم ان بتي مورسو. نشوفوا كيفاش جانا، نشوفوا لا تيكستور ديالو والقوام ديالو. هاوليك هذاك لو كلاصاج نشف بيان، وشوفوا من الداخل لو كيك ديالنا شحال طري. شوفوا يتقسم وحده بسم الله. فوالا فريمون ما شاء الله مانيفيك بزاف ساهل، وما من الداخل جاي شغل مشرب ماشي ناشف. هذاك لو ياغورت ناتورلي زدناه هو اللي يعطينا هاد النتيجه. هذه هي لا ريسيت تاع نهار اليوم اللي كانت ان كيك غو كافي، كيك بنكهه القهوه. على بالي بلي عشاق القهوه راهم رايحين يستمتعوا بهذا لو غاتو هدايا. الى عجبتكم لا فيديو ديالي ما تنساوش ان جيم ان كومونتير اي ان بارطاج، وما تنساوش انك تضغطوا على الجرس تاكتيفيو لا كلوس باش يوصلكم كامل جديد ديالي. نتلاقاو في فيديو جديد مع وصفه جديده. مع السلامه.